Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Today we are practicing page number 33. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. با تا ثا جا حا خا دا ذا را زا سا شا صا ضا طا ظا عا غا فا قا كا لا ما نا وا ها آ يا ذا ت ذات خاف خاف كان كان قال قال ران ران تاب تاب عاد عاد نارا نارا هاد هاد مالك مالك عام عام ثوابا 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 أفاق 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 يخاف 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 أصاب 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 عابد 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 دافق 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 رازق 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 كاتب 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 جاعل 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 فواكه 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 أنامل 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 مواخر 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 منازل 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 رواسي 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 سبحانك اللهم ربنا وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.